اليوم حقا موجود في الناصرة إن شاء الله، وبكرة عندي حفلة اللي هو ستاد الناصرة إن شاء الله الساعة 6، ويوم السبت اللي هو الأوتيل شو اسمه يا رامي؟ جولدن براون. إن شاء الله بنشوفكم، بنسعد بإياكم، ونعمل حفل رائع اللي أكيد يعني ما بيحلى وما بيكتمل إلا بوجود أهلنا وربعنا هون. نتمنى إن شاء الله إنه يكون الحفل ناجح، والفرح ما بيكمل يعني إلا فيكم. الفرح دائما بأصحابه وأهله، وأنتم أهل الفرح هذا بشكل أكيد. يعني كلمة حق لازم أذكرها، يعني ما مضى يعني من عدة شهور، عنده صار سنة تقريبا لموسم عرب ايدل، بس كلمة من القلب وشكر كبير لكل أهلنا العرب 48 على كل الدعم وكل كل شيء عملتوه من أجلي، لأنه أنتم أيضا كان لكم دور في نجاح محمد وفي وصوله للي هو وصل له اليوم. شو بدي أحكي أكثر من هيك؟ يعني إن شاء الله نشوفكم بكرة. يعني أهلا فيكم تحضروا الحفل اللي سيقام في استاد الناصري طاووت غدا الساعة 6. أهلا وسهلا فيكم مع فنانكم المحبوب محمد عساف. رسمنا نشكر كمان الوفد المرافق مع أخونا محمد عساف، نشكر كمان الصحافة اللي لبوا الدعوة، نقول له شكرا. نقول أخونا محمد أهلا وسهلا فيك، تقدر كمان تلقي كلمة صغيرة هيك للصحافة. أخونا محمد أهلا وسهلا. الله يمسيك بالخير. أنا مش خطيب، بدي أقول كلمتين صغار. أنا سعيد جدا.